إدبوي. أطلق المصريين القدماء على أرض مصر العديد من الأسماء اللي اختلفت على مدار عصور الحضارة المصرية القديمة، وإدبوي من أقدم الأسماء اللي اتسمت بها مصر ومعناها الضفتين. وعلشان هي مثنى قرر المصر القديم شكل ضفة نهر النيل وكتبها مرتين ونطقها إدبوي. لكن في الدولة الوسطى اشتهرت مصر بباطا ومعناها البلد أو أرض مصر كلها. أما تامري معناها الأرض المحبوبة، وده الاسم الأكثر شهرة بمصر الحديثة.